رانا في المغرب مطيحين الذل على المغاربه، مطيحين الذل على التجاره. والله غير تجي تخمم ما تعرفش كيفاش يخموا هذا البشر اللي عايشين هنا في المغرب. راني نهضر فيكم وعايش معاكم، ما سما ماناش نهضروا خارجين على البلاد ولا اللي هي خوتنا. تلقاه رايح جايب التمر، رايح جايب التمر من الجزائر، والجزائر تصدر له التمر، يجيب عادي. الحكومة المغربية مخليته مدخل التمر وعادي. سمعنا باش تعرف بلي الحكومة المغربية ما عندهاش العداوة مع الجزائر، قادرين يوقفوا هذاك التمر، يقولوا له ما اي حاجة تجي من الجزائر ما نحتاجوهاش وما نقبلوهاش. بصح الحكومة المغربية خلات هذا التاجر يخدم. بصح هذا التاجر ما عندهاش النيف. كون جا عنده النيف على البلاد، كون جا عنده النيف على البلاد، كون يستنى فاني الجزائر تطلب من المغرب باش يصدروا لها الخضرة ويصدروا لها الفاكهة اللي ما كايناش في الجزائر. كاين فاكهة بزاف ما كاش، كيما l'avocat، كاين البنان ناقص عندنا البنان، عندنا صوالح بزاف، المطيشه، عندنا صوالح في الجزائر بزاف ناقصين. علاش من عند الجزائريين تنطبع ومن عند المغاربة تنقطع؟ بصح المشكل ماشي في الجزائريين هنا، المشكل راه في المغاربه. المشكل هنايا راه في المغاربه، هما اللي جابوا هذا التمر للبلاد، جابوه هنا للمغرب. اما الجزائري ما عندوش مشكل، هو باع له والاخر جابو. يا خويا انا كون جيت في بلاصتك يا مواطن المغربي، ذاك التمر ما نشريش، ما نشريش من عند واحد ما يبغينيش ويكرهني وما حاملنيش، يدير معايا تجاره. بصح انا كون ندير معاه تبادل تجارة ما يديرهاش معايا. اما لا خوتنا المغاربة قاطعوا هذا التمر اللي دخل تاع الجزائر، malgré tout على بالنا باللي اجمل تمر في العالم. oui انا نشهد عليها ونهضرها vrai، صح، اجمل تمر في العالم هو التمر الجزائري دقلة نور. بصح خويا العزيز، باش تا تبيع لي التمر تاعك والمغربي باش يدخل خضرته ولا يدخل فاكهة تاعو الى الجزائر ما تقبلوش. لا لا خويا العزيز، اما لا خلي تمرك عندك يغمل ياكلوا الدود. والمغاربة اذا ما كليتوش التمر فاني ما كومش رايحين تموتوا. وكاين تمر تاع البلاد، فهمني، كاين تمر تاع البلاد وعارفينه باش مسقي وعارفين واش فيه واش ما فيهش. هيا طلق عليا و partagez au maximum، partagez partagez، ماشي تفرج عليا وتطلع، partagez خويا العزيز. خلي المواطنين كامل المغاربة يسمعوا هذا la vidéo مع عند خوكم الجزائري واحلى جزائري في المغرب. اطلق عليا سرحاه، تبون غادي يدرحاه.